انت سيلك الاكل داخل كده؟ ايه انا شنو اكل بعدين؟ هو انا اكل هوا سيب يقولي انا اكل هوا ما في مشكله انا اكل هوا شنو يشرب؟ شامبو؟ ها؟ عادي هوا شنو يعني اكل هوا خلاص اكل هوا خلاص هي اكل تبن والله قسم بالله اصبر باكر شوي بس شوي وقت شوي بس فكرانة بيك أسمرة لا بنتي بس أنا كدامسين باكر أنا بي انتي كامنتي باكر بي أحد موت باكر انتي داخل جريدة كدي صورة باكر هذه عجوز موت بعدين كل الناس هتيجي داخل ترى بيبتي بلي بهندي خلاص أنا رومك برا جدا أنا أقولي هات أكلي هوا بعدين أنا أقولي ها هيلو طعم هوا انتي